اليوم من الصبح عبالي اتروق وعمالي اجلها، ما بعرف ليه، ما عندي فكرة. واذ بي بيوصل انطوني تاتروق انا وياه. عم بقول لك شيء هيك كان شددني انه ما تروق يا صبي. اليوم في حدا جاي بيفتح لك قبليتك زيادة على الاكل. ها وصل بوقته وانبسطت فيه، وبدنا نتروق هلا. يلا عم نحضر البندورة، نحط فجل، نحط حر، ونعنع. هلا زيتون، حر مكبوس، خيار، ولفت. هاو خلصنا الخراطيش. هلا المعركة. نعمل صحن فول. في ناس بيقولوا ليه ما بنفضي هيدا بصحن تاني؟ بقول لهم للعالم وقت اللي الاكل ما بيعشق مع الصحن منه طيب، بده الاكل يعشق مع الصحن، يعني هيدا بيكمل هيدا. البريرة. نعمل واحد تاني بريرة. كتير هينة البريرة. حمص، ملح، كمون، كمون بده يكون طازة وزيادة، بهار حلو، حر أحمر، وزيت زيتون كتير. كتير هينة البليلة وكتير صعبة بذات الوقت. يلا ننزل. نحن وين؟ نحن عند ابو شادي. نحن عند ابو شادي، الشخص اللي بحبه كثير كثير كثير. عنده نفس، عنده طريقه، عنده لذة، عنده خفيه، عنده طعمه ولا اروع من هيك. ما حدا بالعالم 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 عمل صحن بليلة مثل ما هو بيعمله. دائما بطلب بليلة وين ما كان، من اقصى الشمال لاقصى الجنوب، صحن البليله عنده ولا اروع من هيك. القعدة معه ولا اروع من هيك، الضحكة هيك، الخفية، مهضوم لذيذ، كيف ما قاطع، كيف ما رايح، كيف ما جاي، بحب اوقف هون. في ناس بتقول اف، طب okay عن جديد صرت عمل معه 10 فيديو، 100، لانه بنبسط قد الدنيا. فبنصحكم كلكم تجوا تزوروا ابو شادي. هيدا توني حبيب قلبي، خيي الكبير، بحبه قد الدنيا، ضروري تجوا تعرفوا عليه. بليلة اكيد، بيض بليه اكيد، بيض مع قوارمه اكيد، اللبنة انتم بتاكلوها مع بصل عظيمة، فتة مقادم top، كراعين، لسانات، في اشياء كثير special. انا هلا على صحن البليله، في واحد special لإلي بس.